هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. سلام سلام، صحة رمضانكم وصحة شريبتكم، وان شاء الله عقبتوا رمضان بالصحة والهنا، ورانا داخلين في العيد ان شاء الله. voilà، اول طبق كنت ندير في الاسكالوب، ما بقاش بزاف، بقى لي غير هدايا، قلت pourquoi pas نكملو. وثاني درت هذا الكغاتان بنين بزاف، زدت عليه le thon، خرج روعه روعه. Alors à chaque fois نديرو هدايا parce que عجبهم بزاف. وصلنا لهذا الكاطو، ديما نشريوه parce que بنين، من الفوق عنده الشيكولا والكاوكاو، ومن الداخل عنده شغل كريم هكذايا، بنين بزاف و jamais نراتيوه ما نشريوهش. انا اصلا عجبني بزاف. وصلنا لهاد طاجين الزيتون، ديما حاضر ناظر يعني فوق الطبلة، ما يخطيوناش كامل، surtout انا نحبو. وساعة نديروه ب la sauce rouge، يعني مش قصحة هذيك، وساعة نديروه ب la sauce عادية يعني كيما هكا. ودرنا تاني شربة تاع داوش، كاين شربة فريك وكاين شربة هادي، ديما نديروها وديما يطلبوها، بنينة بزاف. ووصلنا للقلب اللوز، كاين هذا وكاين هذا تاع المحشي. انا يعجبوني صراحة نتذوق منهم تاع السهرة هادو. شرينا هاد النوع تاع ال gâteau parce que ما لقيناش هذاك اللي كنت مولفه نشريه، بصح هذا ثاني بنين. وصلنا الكسكس، انا هزيت برك شوية باش نذوقو، درنا له l'haricot ودرنا له ال courgette وزروديه، بنين بزاف. ودرنا l'haricot تاني، جات ثقيلة ما شاء الله وبنينه بزاف. Voilà، انا نحبو l'haricot، نقصد بلي ما جاتش بالمرقه يعني ثقيلة وبنتها روعه. Est-ce que نتوما ثاني ديروا كيما هكا ولا لا؟ لا، هنايا خديت شوية منها باش نذوقو، والله غير ما شاء الله. هنايا درنا طاجين زيتون، حتى في les vidéos زيداتهم déjà ثاني درنا ثاني طاجين زيتون، حنايا نحبوه بزاف لازم يكون حاضر. وهنايا هزيت بواطه تاع ياغورت، انا نحب الكراميل، نحب choco، بنينه بزاف. هنايا كنا دايرين اومليت، هزيت وحده كليتها. اما هنايا كنا دايرين السبانخ السلق. وهنايا ثاني كنت حاضره الفلفل، وهنايا كنت حاضره البطاطا مقلية، وهنايا كنت حاضره الشوربة. Voilà، هنا درنا الطاجين تاع الجلبانه بنين بزاف بالقرنون، la sauce تاعو روج، انا نحب la sauce تكون هكذا، وجاية ثقيل ما شاء الله وبنين. ودرنا له الرمد parce que الرمد يعطي نكهة روعه. وهنايا درنا الخبز طاجين كما يقولوا بعض الكسرة. هنايا حضرت البوراك، انا نموت على البوراك. نقول لكم صحة فطوركم، صحة سحوركم، تلاقاو في فيديو ان شاء الله جديد. Bye، à la prochaine vidéo.